السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين كنيا وان شيء نهونجه واي جمارتي ولمان جاكنا أكيد شيء كنيسين شيء أبلو يتمكنجي ورا يو أصولك أرماتن دي بفني شيء كنا رجع بانيجو ورا دكتور نتين أمنيجي واي جمارتي شيء كان هرجعتين كان عمتي وني جمان الدباس اندرمانو يرجع دكتور مامتي دكتور لي مناهي ما هذا كله دكتور تاتي كان شريعة الدباسة ونبي هو أبدا دكتور مامتي دكتور مناهي ما دكينا ما هيا لو رب العافية كنافو إلى الجدان ثم تنجتو وان شيء نهون شيء كان رجعت انتو هنا وجه أجاكنو فينو دكتور ما في شريعة واو دكتور أبار مير كسي أكثر زتني فارسوني دكتور النادي كبا إبان يبان كسي تسون دكتور النادي كبا قرم أصول أو دكتور ما تاني ورقوف أصول أو دكتور ما تاني ورقوف وزني با كوني ورقام مللي بيت بوثا لكم دكتور النادي بعد أكثر وجودة كم مللي استنجاء شروط صلاة الاستنجاء بين ما تقدر كتير ودي كده تاهم كيسانكار وريتلا دين تنمود خاطر kun raadiyoo mirkaanaati. Raadiyoon mirkaanaa ganama yeroo hundumaa sa'aatii jabanaarraa eegalee guyyaa waaree boodammoo sa'aatii barcaarratti kan eegalu yoo ta'u galgala